اذا بعد حيلا حدا منكم 20 دولار بيجي بيعمل bungee jumping معي هلا؟ لا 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 لا، روح. شي مرة اعملها بحياتك؟ لا. جاهز؟ جاهز. ايه شو يا هادي، ما كنا هلا من دقيقتين تحت. قطعت ثلاث ارباع المسافة، يعني بدك واقف هون وشكلك شرب لك كباية. ما تفكر بشيء. يلا روح بلا كباية مي بلا شيء، يلا ربطوني. يلا قلت لك حيعملها، قلت لك حيعملها. يلا رجع طب. $30 بدل 20 بس لانه عملت.